ماهوش هو اللي قايم بهم، خواته هما اللي يصرفوا عليهم. عايش عبارة ماهوش معرس، ديما الحرية، يحب حريته، يخدم. اما اللي يخدم بيه يشرب بيه. انا ما عادش نصدق حتى راجل، خاطر زي كان بو صغار ومعناها من لحمه ودمه ما رفش علينا وعشرة، باش يجي انسان اخر معناها براني ما ننصحش معناها كل واحد يتسرع في العرس، خاطر مش حاجة سهلة. علاش قلت لي ما ننصحش؟ خاطر انا جربت معناها العرس مش معناها تعرس وكهو، فهمتني؟ الفايدة يكونوا الزوز متفاهمين و surtout كي تبدا فيها صغار. ما ننصحش معناها كل واحدة تتسرع وتعرس. ولازم كل واحد يعرف. وقتاش بالنسبة ليك انت تعرف انه معناتها هذايا الوقت المناسب نتاع العرس؟ وقت اللي تلقى بالحق انسان يخاف عليك ويخمم معاك في المستقبل. انت ما لقيتش؟ انا قلت لك معناها معرسه وباش نطلق. علاش؟ عندي الصغار. خاطر المسيو نتاعي ماهوش قايم بصغاره، وماهوش ما يخدمش، يحب هو يعيش معناها يعيش حر في حياته. علاش معرس كي يحب يعيش حر؟ الله غالب. مش قاعد يصرف عليكم، مش قاعد يخدم؟ لا يخدم. اما اللي يخدم بيه يشرب بيه. يشرب alcoolique. وانت ما عرفتوش alcoolique قبل العرس؟ وصبرت، عديت برشا وصبرت. انت ساعة قبل العرس est-ce que تعرفوا alcoolique ولا ما تعرفوش؟ معناتها تعرف اللي هو يشرب؟ لا نعرف، اما مش بالطريقة اللي هو فيها توا معناها. كان يكذب عليك يقول لك مرة في الفيل. هاي هكاك. وبعد العرس اكتشفت اللي هو ديما ما يقومش، surtout توا كي جاب زوج صغار. كثرت عليه مسؤولية الصغار وكل، ولا كثرت عليه المسؤولية، هرب من المسؤولية معناها. من المسؤولية. وكهو ربي يهديه. ما حكيتش معاه؟ انا باش قضيتي في الطلاق déjà باش نطلق. وهو جربتوش هكا، حطيتوا وقعدتوا في الطاولة وحكيتوا في اللي يلزمكم وما يلزمكمش؟ ما يحبش يحكي. وعود فارغة. ما يحبش يحكي. وحتى نحكوا ويقول لي تصلحت وكل. شكون كانت البادرة؟ من شكون كانت البادرة نتاع الطلاق؟ منك انت ولا من هو؟ انا طالبه طلاق. انا طالبه خاطر ça y est معناها تعبت. ماينه تعبت، حتى صغاري تعبوا معايا بالحق. قداش عمرهم صغارك؟ الكبيرة 7 سنين والصغيرة 5 سنين. وعلاش قلت لي علاش ما يحبش يسمعك؟ ماش يحب يعمل كان اللي في مخه هو كهو. ما يحب يعيش حر. الصغار ما يحبش يخرج للصغار. est-ce que تقلق كي جبت الصغير الاول ولا ما تقلقش؟ هو كان contre انكم تجيبوا صغار؟ ما تقلقش خاطر هو ماهوش هو اللي قايم بهم، خواته هما اللي يصرفوا عليهم. فهمتني؟ متواكل هو، معناتها عبد قاعد يتواكل عليك. عايش عبارة ماهوش معرس. ديما الحرية، يحب حريته. انا لا ما نضغطش عليه. ما كي انت باهي، كي انت تعرفوا normalement الصغير الاول جربته وعرفته ماهوش قايم، علاش تجيب الصغير الثاني؟ ما هو انا عاد ما كنتش، انا كنت ساكنة في تونس نعدي. اما هو اي من بعد كي رجعني لبلادهم للريف الزندوبه، معناها ما عادش نجم انا منين نجيب الفلوس باش نوكلهم، هو ماهوش يصرف وانا منين باش نجيبها. وليت هزيت صغاري وروحت لبلادنا قروان. انا déjà توا جاية من قروان وهكا ونخدم على صغار والحمد لله. بالنسبة لك انت شنو هما الاسس نتاع العلاقة اللي تقوم عليهم العلاقة الزوجية باش تكون ناجحة؟ يلزم يكونوا من الاول متفاهمين. اكيد يكونوا من الاول متفاهمين وما فماش الكذب بيناتهم. اي فهمتني؟ خاطر ما نعرفش فما زيد وحدات عباد تكذب قبل العرس ومن بعد تكتشف، معناها بعد ما تعرس تكتشف، وقتها ما عادش يفيد ندم. وقتها ما عادش يفيد ندم. انا ما نعرفش، هي توا بالنسبة لوقتنا توا لا تنفع فيها العلاقة الزوجية. جربتي انت قلت له انا نخدم من جهتي وانت تخدم من جهتك ونتعاونوا، معناتها مش باش نخليك وحدك؟ قلت له، حكيت معاه وقلت له. اي هو ما يحبش يقعد هوني. بخلي ما يحبش يقعد في تونس. علاش؟ حتى كي عرست في تونس انا راما. هو قال لي باش ترجع ارجع معايا للريف البرا معناها. خاطر غادي بلاش باش يلقى روحه بالطبيعة يمشي القهوة ويرجع، وهاو هذاك عاون وهاو هذاك عطاه، ويلقى روحه هو معناتها مشكلة. انا ما صغاري ما نضحيش بصغار. اكيد صغاري اللي هما عندك صغار في الوسط، sinon هو معناتها توا هذوكم هما حياتي. ما عادش نخزر معني ما عادش نخزر للماضي جملة. والحمد لله. لو تجيك الفرصة باش تعاود تعرس، هل تعاود تعرس؟ شعفة وتوبة؟ ما نعاودش. ليه؟ ما نعاودش. علاش؟ خاطر ما مش الرجال الكل كيف كيف راه. انا ما هو ما عادش خلالك معناها شوية امل باش تلقى راجل اخر، ما فماش. وانا ما عادش نصدق حتى راجل، خاطر زي كان بو صغار ومعناها من لحمه ودمه ما رفش علينا وعشرة باش يجي انسان اخر معناها براني مش يحب لي. كان هو يسمع فيك شنو تحب تقول له؟ قول له ربي يهدي. خاطر لو يطلب منك السماح ويقول لك راني باش نقوم بمسؤوليتي وباش نقيم بصغاري وباش نحترمك ونحطك فوق راسي وسامحني من الفوق، هل ما زلت مستعدة انك ترجع له؟ لا ما نرجعش. علاش؟ خاطر برشا مرات صارت الحكاية هذه. طلب السماح ورجع نفس الحكاية معناها زي. اي؟ sinon كان هو يسمع فيك شنو تحب تقول؟ قول له انا تعبت واستحملت برشا. قداش عمرك عرست؟ 27. وعديت على خاطر صغاري. وانت ما حبيتش تفهمني.